البنات، السلام عليكم. اش اخباركم؟ اش تتعاودوا؟ اليوم قررت ندير معكم فيديو جديد ديال الحلاوه. وشحال هذا ما درت معكم شي فيديو ديال الحلاوه. قلت ليش لا، اليوم نخدم معكم حلاوة من جديد، نرجع ندير معكم فيديو ديال الحلاوه. جات عندي واحد زبونه وصديقه ديالي، قالت لي عادي ديري فيه فيديو، وقلت نصور لكم اليوم، نشيل معكم الشعر ونبدا معكم من البدايه. ياك نتوما لاباس عليكم البنات؟ اش اخباركم؟ مرحبا بالناس اللي انضموا عندي في القناه، والله شرفتوني على عيني وراسي. هنا غادي نبدا نشيل لها البنات في الشعر. شوفوا حلاوة باللون الاخضر ثاني جديدة، ثاني الاخضر انت يعجبني، ولات نشيل به الشعر. شوفوا البنات، راه ما كاين لا فلتر لا والو، الخدمة يعني ماشية ما شاء الله الصراحه. شوفوا كيفاش نشيل لها هنا الشعر، يعني بطريقة عادية وبسيطه، اي وحده تقدر تتعلم في البيت وتقدر دير تشيل الشعر بروحها. شوفوا راه عندها الشعر واجد هنايا، وقلت ندير معكم فيديو تحفيزي ديال الحلاوه، نوضو نتشجعوا، نوضو نديرو نشيلو الشعر خير من الزيزوار. تيدير تيتعب، تينوض الصغاب في يومين وتينوض حرش وتينوض نايض بجدورو. شوفوا ما شاء الله كيفاش تخلي البلاصة بيضة وصافيه، الصراحة روعه البنات. يعني الصراحة هاد الحلاوة تتشيل، شوفوا الفرق ما بين هني وهني، يعني تتعطيكم النتيجة ديك الساعة، تتنظف الرجلين وتتحيد les taches وكل شيء ديك الساعة تتشيل. ايوا ها انا خدامه معكم دابا، خدامه على هاد الزبونه وتندردش معكم، وقلت خلنا ندردش مع البنات شوية. شوفوا هاد الطريقة باش نشيل لها البنات، يعني روعه الصراحة وسهلة بسيطة، يعني خلال 5 دقائق 10 دقائق تصدقي شايله الشعر وفيسع، يعني ماهيش يعني حاجة صعيبة. هذا بنادم تيبغي الصبر وصافي. المهم نمشي بالشويه، نحيلها نشيلها بالشويه البنات، نبقى نخدم ليها غير بالشويه. شوفوا الطريقة راه يعني سهلة، غير بنادم يركز ويعرف شنو تيدير، بس يعني بطريقة بسيطة وزوينه الصراحة البنات. انا دابا تنشيل لها في الشعر، تنحيد ليها في نشيل لها الشعر. شوفوا البلاصة، مجرد البلاصة اللي ما تتحطي فيها البنات الحلاوة تتشيلي الشعر تتولي بيضة الصراحة، اللون تيكون البشرة ديال البشرة سمراء تترجع بيضة الصراحة ما شاء الله الصراحة البنات. يعني غير الحلاوة غير الصراحة، تجربوا اي حاجة اخرى ما تتعودش بالحلاوه. الحلاوة روعه الصراحة البنات، يعني ما توصفش، يعني الصراحة تتشيل حتى الكرف. انا غادي ننساوش البنات، راني جبت واحد البخار جديد وغادي ندير لكم بحال غندير الحلاوة وغادي ندير البخار بارد وبزاف ديال الحاجات غنولي نديرها لكم ديال ازالة الكنف. غادي نبدا نخدم معكم ان شاء الله داكشي زوين، داكشي اللي عندي انايا في راسي صنعتي، داكشي اللي تندير انا. دابا جبت شي شوية ديال ال matériel باش نبدا، وكل مرة نشري حاجة بشوية بشوية. زي ما قلت لكم البنات، انا راه ما عنديش مشكلة، انا راه ايدي يعني صنعتي في يدي، غير خاصني غير شوية ديال ال matériel، وكنا كل مرة ندير حاجة، يعني ماشي مشكل، كل مرة ندير حاجة لين نشري كل شيء. المهم البنات هنايا راني خدامه، هانتو تنشيل لها في الشعر، يعني روعه روعه الصراحة هاد الحلاوة ما شاء الله صراحة. شوفوا الصغب كيفاش داير وكيفاش تشيلو دقيقة ما تتكمليش، وتتشيل لك الشعر وتتحيد لك هذاك الزغب وتتحيد الخلايا الميتة دوك البشرة، وتتكون يعني كنف وكل شيء. هاد البنت راه كانوا رجليها سمرين، فاش ولات تدير دابا الحلاوة ما شاء الله ولات بيضة، نقاو لها رجليها كما كانوا. غادي ندير لها بخار الايديها ان شاء الله غدوه لا سهل الله، غندير لها شي بخار الايديها ونقاد ليها، وغنوريكم بزاف ديال الحاجات ان شاء الله البنات، غادي تنال الاعجاب ديالكم. المهم هنا تنشيل لها في الشعر وتندردش معاكم ضروري نتعاود معاكم. شوفوا هنايا في هاد البلاصة هادي كيفاش تنشيل لها، البلاصة اللي تنحط فيها بس الحلاوة البنات تيتشال الشعر من الجذور وتتنقى ديك البلاصة تتحيد، خاصها شي حد يكون يعرف، يعني محترف بس يعرف كيفاش الطريقة كيفاش تنحو بس، يعني الصراحة. ايوا نتوما كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ كيف دوزتوا هاد الايامات؟ شوية صعيبة هاد الايامات البرد، الناس كلشي مريض. المهم البنات ها نتوما شوفوا هاد الحلاوة باللون الاخضر الصراحة تعطيك، حاولوا تغيروا الالوان. واللي بغى الفيديو ديال الحلاوة راني منزلاته في اليوتيوب، راه الصراحة روعه ما شاء الله البنات. الصراحة اللون ديال الاخضر تيعطي الحياة وتيحسك بالبهجه، حتى لما تكوني تخدمي تتحسي بشي حاجة بالفرحه. ايوا ها نتوما دابا انا خدامه ليها البنات، تنشيل لها في الشعر وتندردش معاكم، تنحيد ليها ما تنشوف شي زغبه نسيتها ولا حاجة، نعاود بالحلاوه هيك ندوز عليها باش تعجب البنات. هاد الحلاوة باش تعجبني يعني الصراحة روعه. تديري وتعاودي، ماشي بحال la cire. la cire ما يمكنش لك تعاودي في البلاصة نفس البلاصة، خاصكم ديري غير مرة واحدة، ما تقدريش تعاودي جوج مرات، صعيبة حيت يعني صعيبة بحال مع سخونة وداك الشيء تتحسي ما لا عاودتي جوج مرات تسلخي، يعني صعيبة. شوفوا هنايا البلاصة اللي تحطيها عليها تتولي بيضة تبارك الرحمن، تتولي تشعل، يعني الصراحة روعه البنات. الحلاوة ما كاين زي، غير نتوما حاولوا ديروها شوية جامدة. شوفوا البنات هنايا الفرق ما بين هاد الرجل وهاد الرجل، شوفوا هذيك قبل ما نحيدها، هذيك شوفوا راها هي هذه شلتها وهذيك راه غادي نحيدها. شوفوا الفرق ما بين السموريه، بغيتكم تلاحظوا اللون هنا انا بديت نشيل لها، يعني اللون شوفوا اللون كان اسمر، غادي تشوفوا كيفاش غادي تولي بيضة، يعني الصراحة روعه روعه البنات، ما كاينش يعني الصراحة ما شاء الله. شوفوا على الفرق، يعني ها نتوما شوفوا قدامكم ما فيه لا تبييض لا، يعني قدامكم يعني الصراحة روعه، تعطيكم واحد اللون الصراحة يعني ما فيها لا فيلتر لا شيء، هادشي راه يعني مونتاج عادي ما فيه ولا شي. تليفون عادي راه ماشي شي تليفون عندي انا، راه ما عاجبنيش هاد التليفون، علاش ما تنزعمش على فيديوهات بزاف. ان شاء الله ندير ثاني ونشري ثاني شي تليفون يكون زوين باش نولي نطلع في شي فيديوهات يكونوا واعرين ان شاء الله، ندير معكم شي فيديوهات الصراحة يكونوا يعني على المستوى. الصراحة انا باغا ندير شي فيديوهات يكونوا يعني انا اللي نرتاح ليهم وندير الخدمة ديالتي، انا اللي باغا نحقق الاحلام ديالي، ديك الخدمة ديالتي انا اللي باغا ندير ان شاء الله غادي نولي نديرها. بزاف ديال الحاجات باغا نديرهم ان شاء الله. انا هاد الخدمة تتعجبني البنات كهواية، من عشاق داكشي ديال التجميل، ما تنملش. واخا البلاصة انا اللي فيها ما فيهاش خدمة بزاف، ولكن انا علاش درت هاد اليوتيوب؟ باش ما نملش، يعني ديما نبقى نخدم ونجدد الخدمة ديالي. بحال دابا فاش درت اليوتيوب واخا ما تكونش عندي الخدمة تنحاول ندير فيديو، تنحاول نحيي بحال نحيي الموهبة ديالي ما نقتلهاش، حيت لا جا واحد النهار وليت تنخدم مزيان ما ننساش ما نتلفش، حيت هاد الخدمة لا مشيتي ما بقيتيش تخدميها ديما ديما صافي تتنساوها البنات. راه ماشي تتصحابوا نتوما راه الخدمة الشطارة وداكشي مهم، يعني ديما تشتغلي ديما. واخا انا ما عنديش مرات الخدمة وداكشي تنقول لا من نقتلش هذيك الموهبة ديالي نحييها. هذاك الشيء علاش ديما تنزلكم فيديوهات تحفيزيه وتنبغي ندير وهكي وتنتعاند وفي شكل. ودابا غنولي ندير ان شاء الله، غادي ندير مع المدة. هانتوما شوفوا هاد الزخب هذا، شوفوا كيفاش داير، شفتوها البنات، يعني شيء رائع لا يوصف. انا تيعجبني بحال هاد الخدمة هادي. قلت باش ما ننساش خدمتي نبقى ديما نحيي المسيرة ديالي. لا مشيت وبقيت رقدت نتسنى في الزبائن، اغلبية ديال الزبائن اش يديروا عندي انا؟ تيديروا على الكلاو ولا الشيشوار ولا مرة حلاوة، ما عندهمش هما يديروا بهادشي كاع نهائيا، قليل تلقاي شي وحده تدير هادشي. المهم انا ما ننساش خدمتي حتى لا جاب الله شي نهار وليت عندي خدمة وتشهرت وتعرفت، المهم نكون صنعتي في دي، ما نرقدش، ما نقتلش الصنعة ديالي انا، المهنة ديالي ما نقتلهاش. داكشي علاش انا ندير معكم ديما هاد الفيديوهات وداكشي، من المشاهدين يعني يستافدوا، ومن انايا نبقى ديما الموهبة ديالي نمارس فيها نخدمها، يعني ما نرقدش ما ننساهاش. حيت انا من عشاق يعني ديال التجميل، وتندير بحال هكا كل مرة تندير بحال نطور من روحي ما نرقدش. كاين اللي ما تيطورش من روحه تيبقى راقد وما تيزيدش وما يديرش، راه من التجارب الناس يتعلموا. صافي انا تنمشي لها دابا البنات في الشهر وداك الشيء تنقات ليها في رجليها. صافي انا قربت دابا نكمل ليها البنات. والله الا فراء الصراحة الناس اللي دخلوا عندي جدد والله مرحبا بكم عندي في القناة. اي commentaire تنصيبو تيسولني على شي حاجة راه تنرد عليكم البنات، ما تنخليكمش والله الا الصراحة يعني شرفتوني ومرحبا بكم عندي في القناة. وانا راه ما تنساكمش، راه البنات كل مرة تنلوح شي فيديو تندير واخا تنكون مريضه. راه الصراحة هاد الشهر داز عليا العذاب، مرضت ضرني البرد وما عرفتش كيفاش البرد جا قوي هاد العام صعيب البنات. صافي هنا راني قربت نكمل ليها، غادي نكمل ليها رجلها وغنوري لكم النتيجة النهائية ديال رجليها. راه الصراحة روعه روعه، كانوا رجليها سمر ورجعوا بيض يعني. يعني الصراحة تتشيل الشعر وتتحيد الكنف من الرجلين وتتحيد البقع السوداء مع استمرار البنات، ماشي من اول حصة، ولكن المهم تتخلي الزغب ينوض بعد شهر عاد تيبدا ينوض، ماشي بحال الزيز ديك الماكينة ديال الحلاقة، يعني ماشي بحال من الزيزي. المهم البنات انا الصراحة الفيديو راه قرب يكمل. الناس اللي دخلوا عندي القناة الصراحة شرفتوني وتتفرحوني حتى بدوك الكومونتيرات تقولوا لي تعجبوني بهم الصراحة البنات. شوفوا هنايا راني كملت لها البنات، راه هانتوما شوفوا شلت لها الشعر، الفرق ما بين كي كانت وكي ولات، الصراحة راه شي حاجة روعه. وصافي هذا هو الفيديو ديال اليوم، وان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ويلا بسلام عليكم البنات، يلا الله يعاون.